الله يساعدهم. هلا عمي، هلا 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 هلا، تفضل تفضل تفضل. ما ادري المفاهمه وياك لو ويا السايق. اصعد عمي بدون مفاهمه. لا عمي لا، نتفق يلا اصعد. عمي وين ما تريد توصل احنا نوديك. انا عندي نفرات اريدك توصلني لحي الشرطة. قل لي عمي كم نفر؟ هن نثايه وفحول. ولا يهمك عمي، احنا نشيل زلم ونسوان. انتوا ايش قد تاخذون على النفر؟ من الحي الشرطة ايش قد ناخذ؟ ايش قد ناخذ؟ ايش قد ناخذ استاذي؟ ما دام عائلة 1000. لا لا لا، سويها 500 لخاطر عمك، ترى نفراتي ناعمات وما لاقيات اكل ياكلن، كفيلك الله. عمي هن كم نفر؟ هن 5 نفرات وانا سادس. توكل على الله عمي. هذا بوبلي، هذا الطار، تقاليد الحلوان، خليفة بوبلي بسعر الجملة. مرحبا يا ميت هلا، اهلا مرحبا. جبت لك 4 امتار القديفه اللي رديها مني. سلام، رحم الله والديك. القماش البوبلي لا حد يشتري، التاجر خسر ولا جنبيته بسعر الجملة. اقول لك عيب، خذ لي 4 امتار من هذا الطول، بس يبين قماش موصي. هذا قماش اصلي 100%، اخذي منه وهسه تدعي لي. ان شاء الله. زين لعد قص. اخوان روحوا بالتاكسي. يا اخي ما نركب بالتاكسي. ليش؟ ليش انا ما تروح بالتاكسي؟ لا شكوى اشرت وانا وقفت. اركب بالستوته ارخص لي. شفت؟ لو ما انت واقف وراي كان هسه اضطر وصعد بالتاكسي وما كان قال ستوته ارخص. كافي بطلت، اخذ الراكب وفضي. لا شو ما اخلي الستوته تروح، واني ما اركب بالتاكسي، اركب بالستوته، فلوسي وانا حر بيها. يا اخي بعد ما اشتغل كروه، راح الزم سنة ويا ستوتات. يعني شو وقفت؟ ها يابا. الله يساعدك يا بطل. ويساعدك يا احلى اب بالعالم. هاي شنو؟ اشو وصلنا سويه؟ غير رحت للسوق وجبت مسواق، والا كان غلبتك. قل لي شلونك بالدراسة؟ وش تعرف عني يابا؟ اذا مو الاول طبعا انا ما اقبل. عافية عافية سموري، انت صل ابن عربيد. الله يخليك يابا. يلا لا شيخنا والنعم منك، الله يدينك. احنا عود قلنا بلكي تحكي ويا ابنك على مود يشغلنا عنده بالمعمل مالته. ابويا انا حاكي بس ما ادري، ما ادري شو اقول لكم، راح يشغلكم يا لا. والله شيخنا احنا بصاية الله وصايته. جماعة اجوا اجوا. الحكومة الحكومة هاي الطامة الكبرى. هسه انا شنو هو الفواتح؟ اسكت يا ابو فالح، اخذ رقم ما عاد اسف عليك، زلمة المعدل رقمك. عمي انا رجال ابيع بصل يابس، ابيع بالكوم، وكيلك الله لا اروح الجامع ولا عند الحسينيات ولا اعرف هذول الناس ولا الي رجل للفواتح، بس لعنة الله عليك يا شتوه يا بترسول ابو الماش. ومنو هي هذه شكفة زاير؟ معزبتي بالشافعات طلعناها من الشماعية. ام جهلول ابن الكبير مات بالغادسية، قصدي استشهد. بارك الله فيك يا رجل يا مؤمن. وانت يا عم شو اسم حضرتك؟ وهي اخو نفها خال الماس. الو نعم تفضل. اي نعم انا اخو علي. شنو؟ عيني اخوي اذا تريد تصعد نفر نفرين ترى ما عندي مانع، عندك كشنات فارغة. يا اخوي من يقبل يصعد ويا الطليان؟ وداعتك هواي اكو مستعجلين حتى لو السيارة بيها بعران. صار تدللين يا معودة، العربانة كلها قدامك. عمي كفرت خو مو كفرت، بطلت بعد ما اشتغل بالستوته. انزل. كل من يقول لك انزل من الستوته للصدقة. يلا يلا حل هالمشكلة يا حلال المشاكل. شحلها؟ ما تشوفه مشلب بالستوته؟ عمي روح الله وياك، انا قاعد بالستوته واني ما اركب بالتاكسي.